السلام عليكم، سي الحاج الشاذلي الكاتب العام ديال الوداد الرياضي كرة السلة. كنشوفوا فراغ في الملعب وحنا دابا قبل من بداية الشوط الثاني، التعليق ديالك؟ فعلا الاخ صلاح، اليوم كيشهد فريق ملعب الوداد الرياضي فرع كرة السلة مقابلة شيقة بين فريق الوداد وفريق الفتح الرباطي، وهذه المقابلة اللي كان فيها مستوى طيب في هذا الشوط الأول، ولكن هذه المقابلة كتكون بطعم شوية مسوس. علاش؟ لحقاش الجمهور ديال الوداد الحبيب ما اللي كيعوضنا على مرافقة الفريق وتشجيع الفريق ما حاضرش بقوة. وبهذه المناسبة راني كنطلق نداء للجمهور الوداد الحبيب باش يجي يساند الفرقة ديالو، لحقاش هذا العام حنا في إطار المكتب المسير حنا طعمنا الفريق بأجانب عندهم مستوى كبير، إضافة إلى الشبان ديال الوداد اللي أبلوا البلاء الحسن، وكنتوسموا خير هذا العام باش نعاودوا نحققوا ما حققناه السنة الفارطة، ألا وهي الحصول على بطولة المغرب ونمشيو ما أبعد في كأس العرش. وبهذه المناسبة كذلك نطلب من الغيورين ومن المساندين ديال فريق الوداد باش يدعموه، باش نكونوا في المستوى الكبير، باش اللعابة اللي كيضحيو معنا نستوفيهم المستحقات ديالهم. وكنعاود نلح بأن راه فريق الوداد بدون جمهور راه ما كيسوى والو، والجمهور ديال الوداد راه هو العلامة الكبيرة في هذه المعادلة ديال فريق الوداد، لأن الجمهور، لأن اللاعبين ديال فريق الوداد ملي كيكون الجمهور كيشجعهم وكيدير ديك الأهازيج المعروف بها كيتشجعوا وكيكونوا في المستوى الكبير. وكنطلب منهم باش يحضروا الفريق ويشجعوا الفريق ديالهم لحقاش محتاجين. شكرا. شكرا.